والله العظيم انت الصاحب الوحيد اللي في الدنيا اللي عمري ما اخسرك. بحلف بالله والله العظيم انا قلت كده برضه. حياتي ربنا يا اسطى، انا بحبك ليه؟ بحبك. انت عارف انا بحبك من امتى؟ من ايام ما جبت العربيه اللي راحت معايا قوي. وربنا انزل يوم سمعت صوت طبيقه؟ ايوه. منك؟ مني. طب استنى اقعد الناحيه الثانيه بقى اطبقها معاك عشان تبقى متساويه. بنتي الازاز مفتوح. ايوه عشان العربيه تتهوى. امال هقفلها اكتمها خالص؟ تتهوى ايه يا بنتي؟ هتتسرق. تتهوى يا ماما. شمس هوا. اوف خلاص خلاص اطمن يا عم. بتيس على الموتور اتحرق، على السير اتقطع. مش حوار يعني يخلص بسرعه. اطلب اوبر انا وايه واشدها ونش. ها الو. ايوه العربيه عطلت مني. سخنه؟ اه العربيه سخنه. انا فاتحه اهو الماتور. الماتور فين؟ تمام. هوب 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 يا استاذه. يا استاذه انت واخده كده مكانين مكانين كده يا استاذه، ما ينفعش. اهم حاجه بس العربيات هتعدي من على الشارع عادي. اه هيعدوا على الشارع بس يعني ارجعي واظبطي. والله هو كده حلو قوي. انا مش عارف انتوا عارفيننا ليه. انت رايحه فين؟ تفو عليكم. تفو عليكي انت بس يعني. تمام خلاص اتحضنت صح؟ اه كده خلاص. تمام خلاص. هنا نركن هنا نركن هنا. اه بس زي الفل زي الفل زي الفل. تمام. بس في حد سمعت صوت ورا.